पांचवा कलिमा इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार मैंने तौबा करना। अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन अज़नबतुहु अमदन أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.